السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي لا يبلغ حمده الحامدون ولا يحصي نعماؤه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المنعوت في القرآن الكريم بالبشير والنذير والسراج المنير، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. صدق الله العظيم. إن الله تبارك وتعالى لم يخلق هذا الإنسان لهوا وعبثا من دون هدف ومقصد، بل خلقه لغرض عظيم وهدف كبير ومقصد نبيل، كما قال الله تبارك وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. أيها الأحباب، إن الله تبارك وتعالى قد خلق جميع الناس لعبادته وتسليم وحدانيته والخضوع لعظمته وجلاله والاتباع لأوامره وأحكامه، فمن أجل ذلك بعث الأنبياء وأرسل الرسل وأحكم الشرائع وأنزل الكتب. فمن آمن بالله ورسوله وعمل بمقتضيات إيمانه فقد كمل مقصد حياته وفاز وأفلح. وبالعكس من ذلك، من لم يعمل بأحكام الشريعة واتبع هواه لم يحقق غاية وجوده وخاب وخسر. قال الله تعالى: فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى، وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. أيها الأحباب، تفكروا أن جميع ما في الكون مشغول بحمد الله وثنائه ومنهمك في تسبيحه وتقديسه، فقال جل وعلا: تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. ولكن يا للعجب ويا للأسف، إن الإنسان مجز بميزة العقل من الله تعالى، وأعطي ما أعطي من النعم الوافرة والآلات المتواترة صباحا ومساء ليلا ونهارا. مع ذلك كله هو في إعراض عن تسبيحه وتقديسه. أليس هذا من السفاهة والبلادة؟ وأليس هذا من الجحود والكفران للنعمة؟ إن الإنسان ينخدع بمناهج الدنيا وزخارفها كأنه يبقى خالدا فيها، وكأنه لا يطرأ عليه الفناء، وكأنه لا يرجع إلى الله. نعم أيها الأحباب، قال الله تعالى، يقول القرآن تنبيها لهذا الإنسان: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. نعم أيها الأحباب، أنكم ترجعون إلى الله وتحاسبون على أعمالكم، فيجزى محسنكم جزاء حسنا ويعاقب مسيئكم عذابا شديدا. قال تعالى: إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر، وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم.